ذاك اليوم قريت سؤال يقول: شنو بتقول حق البني آدم اللي يقول لك الجملة التالية؟ أنت كل شيء عطيتني إياه برضاك، أنا لا لزمتك ولا جبرتك. وظليت أفكر إن صدق في ناس نعطيهم من قلبنا، نغرف حب ومشاعر، نشبعهم اهتمام، وبالمقابل ما نلاقي منهم لا تقدير ولا حمدا ولا شكورا. وني تعاتبت وطلبت يقول لك كل شيء أنت سويته بكيفك. وهو صح، كل شيء أنا سويته بكيفي، سويته ظنا مني إن اللي قدامي غالي وبيقدر كل هذا، ما توقعت إنه وايد عليه. سويته ظنا مني إن اللي قدامي يفهم وبيبادل، لو مو بكلام، تقدير، رسالة حلوة، كلمة حلوة، على الأقل بيبادر بفعل. بس ولا شيء من جميع ما سبق. وفوق هذا كله لما أعاتبك تقول لي أنت سويت كل شيء بكيفك.